سلام، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم حيكون حول الشيمي S2 تاع الفونكسيون ديتا، une relation mathématique لي لي variable ديتا. حنا عندنا هذا هو القانون تاعها تاع فونكسيون ديتا. عندنا دي اف واش هو نابلة اف سو نابلة اكس بدلالة الايغاك دي اكس زائد نابلة اف سو نابلة ايغاك بدلالة الاكس دي ايغاك. واش تمدلنا ا دي اكس بلس بي دي ايغاك. هنا هذه نشتقوها بدلالة الاكس، الان نشتقوها بدلالة الاكس، والبي نشتقوها بدلالة الايغاك. عندنا لا كونديسيون سي، عندنا نابلة مربع اف سو نابلة اكس نابلة ايغاك، صافي هذه النابلة نشتقوها بدلالة الايغاك اللي هي مشتق الثاني تاع هذه، هاي من الايغاك نشتقوها بدلالتها يساوي نابلة مربع اف نابلة ايغاك نابلة اكس، هاي من الاكس هاي من نشتقوها بدلالتها. و اونكور بس نقدر نكتبوها هذه ليكواسيون نقدر نكتبوها هكا، نابلة ا سو نابلة ايغاك يساوي نابلة بي على نابلة اكس. هذه الكتابة هي نفس هذه الكتابة اللي لهنا. عندنا باغ اكزومبل عندنا يعطونا زعما دي اف، يعطونا هذه ليكواسيون تاعها اللي هي اكس مربع ايغاك دي اكس بلس اكس مكعب على 3 دي ايغاك. هنا هذه شوفوا لهنا هذه بدلالة الاكس وهذه بدلالة الايغاك، صافي هذه نشتقوها بدلالة الايغاك وهذه بدلالة الاكس. هنا عندنا هذا هو القانون تاعها. عندنا دي اف يساوي نابلة اف سو نابلة اكس، هذا هو دي اكس بدلالة الايغاك زائد نابلة اف سو نابلة ايغاك بدلالة الاكس دي ايغاك. حنا نروحو نشتقو هذه الاولى. حنا عندنا نابلة اف سو نابلة اكس، شوفوا لهنا مكتوبة بدلالة الاكس يساوي هذه اكس مربع ايغاك. علاش درنا هذه؟ باسكو شوفوا لهنا عندنا الاكس ولا هاي من الدي اكس نفسها تعطينا هذه. كي نروحو نشتقو بدلالة الايغاك قلنا نشتقوها المرة الثانية، نشتقوها المرة الثانية واش تمدلنا؟ مشتق الايغاك هو واحد، صافي تقعد لنا غير اكس مربع. وهنايا نابلة اف سو نابلة ايغاك كي نشتقو الثانية اللي هي هاي من الايغاك، كي نشتقوها نلقاوها هنايا باسكو ما عندناش هذه مشتقة 3 مع 3 تروح بس نشتقوها بدلالة الاكس لهنا، نشتقو دي 3 تولي 3 اكس مربع على 3 مع 3 تروح تقعد لنا غير اكس مربع. لازم دايما لهنا في ذي تاع الفونكسيون ديتا لازم يكون دي اكس والدي ايغاك يكونوا كيف شوفوا لازم تكون اكس مربع زعما لا غير هذه في ذي ليكواسيون، بس لازم دايما النتيجة تصيبوها كيف كيما لهنا. ماذا نستنتج لهنا؟ هذه المشتقة الثاني تاع الاف بدالة الايغاك، المشتقة الثاني تاع الاف بدلالة الاكس. نقولوا بلي دي اف ايتا دلتا تي او محسوب سيتادير اف ايت اون فونكسيون ديتا. هذه هي. دوكا نروحو للدوزيام. عندنا دوكا ليكواسيون دان غاز بارفي. دوكا نروحو للغاز المثالي. هنا قانون تاعو بي في يساوي ان ار تي، هذا كامل نعرفوه. عندنا البي باسكال، الفي المتر مكعب، الان اللي هي كمية المادة بالمول، الار هي 8.31 جول باغ مول في الكالفن، التي اللي هي تمبيراتور هي الكالفن واش هي 0 اتموسفير يساوي 273.15 كالفن. دوكا نروحو للغاز الميثاني البي واش هو الضغط 1 اتموسفير. دايما يعطونا شغل هنا، دايما نشوف الغاز بارفي لازم نعصر روحنا دي يقولوا لنا البي بلي من يمدوهولنا، قادر يمدوهولنا يقولنا بالاتموسفير حولوه لي للباغ، قادر يقولنا من الباغ للاتموسفير، صافي على حساب ما يعطونا على حساب ما نحولوهم. كما لهنا 1 اتموسفير واش هي 1.01325 بار، ولا يساوي 1.01325 في 10 قوة 5 باسكال، ولا 760 مليمتر هذا كيلوغرام، ولا 760 طور. وعندنا التمبيراتور 0 تاع درجة يساوي 273.15 كلفن. هذا هو تاع الاتموسفير. هذه دائما لازم نعصروا روحكم في التحويلات تاعها، لازم دائما يكون بالوحدات الدولية.
هنا لو كان زعما ما يعطوناش زعما بلاتموسفير، قلنا زعما حاولوا نديرو عملية ثلاثية ونورمال نجبدوه. دوكا روحو للوا دو بويل ماريول. هذا واش طانا؟ قلنا باللي البي والفي هو يعطونا كونستون. واش معناتها؟ معناتها لوا دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم. ايزوتيرم محسوب تي كونستون. هنا واش معناتها؟ شو ايزوتيرم صافي تي هي كونستون، محسوب بي واحد يساوي في واحد، بي اثنين يساوي في اثنين اكسيتيرا، لازم نصيبهم كامل يجو كونستون كي نحسبوهم. دوكا لوا دو جاي لوساك صافي الفي سور تي يساوي كونستون. هذا واش قلنا بلي لوا دو ديلاتاسيون ايزوبار. ايزوبار محسوب البي هي كونستون، محسوب الفي مهما يكون قيمة لا فالور دو في ولا فالور دو تي دائما تمدنا هي كونستون، محسوب في واحد على تي واحد يساوي في اثنين على تي اثنين اكسيترا على حسب ما يمدونا. دوكا لوا دو شارل قلنا بلي البي سور تي هو كونستون، وهي على شو لهنا في التمرين يمدونا بلي يقولك بلي هنايا نخيرو كاش لوا، يقولك زعما هي لوا دو شارل يا لوا هذوك اللي شفناهم قبل، يقولنا احسبوهم. حنا واش نروحو نحسبو بي على تي ونشوفو شحال تساوي، اسكو متساويين ولا لا. عندنا لوا دو دالتون قلنا ولا ميلونج دو غاز بارفي، محسوب لنا خليط تاع الغاز بارفي. قلنا بلي البي بي تاع توتال واش هي مجموع ولا لا صوم اي يساوي واحد بدلالة الان، صافي بدلالة ان شحال متكرر في البي اي. بي اي واش هو؟ بي اي هو اكس اي في البي تي في البي توتال، والاكس اي واش هو؟ اكس اي هو ان انيسيال على ان توتال. صافي لهنا يمدولنا كمية المادة، يمدولا الان انيسيال تاعها ان توتال تاعها، نحسبو الاكس اي نعوضوه لهنا ونصيبو هذا على حسب صافي على حسب التمرين. عندنا البي انيسيال هي البريسيون بارسيال محسوب الضغط اساسي، وعندنا البي توتال هو البريسيون توتال هذا نعرفوها، والاكس اي هي لا فراكسيون مولير، هي لا فراكسيون مولير ديجا حنا شفناها في الوحده الاولى كامل اللي قرينا فيها الاس تي. عندنا ان سيستم هنايا يعطونا زعما هذه قاعده دائما، un système est un équilibre thermodynamique lorsque tous les variables محسوب لهنا في السيستم في البرنامج يكون équilibre يكون متوازن في الترموديناميك، لازم كامل لي فاريابل محسوب كامل اللي يمدوها لنا d'état étensif d'armure uniforme محسوب تكون منتظمة identique tout point du système على كامل النقاط تاع السيستم اي كونستون دون لو طون، بس تكون ثابته بدلاله الزمن، كاع واش يمدونا تكون ثابته بدلاله الزمن. دوكا ليكيليبر حنا واش عندنا في التيرميك محسوب تي كونستون دون تو لو بوين محسوب تكون تي ثابته. عندنا الميكانيك بويسون تكون ثابته. الشيمي لي كومبوزيسيون اي كونستون محسوب كامل اللي في الشيمي يكونوا ثابتين. ولا الكترونيك البوتنسيال يكون يونيفورم يكون منتظم، البوتنسيال تاعها التوتر تاعها يكون منتظم. دوكا عندنا ترانسفورماسيون دان غاز بارفي، باش محسوب ترانسفورماسيون تحولات تاع الغاز بارفي. عندنا تو لي موديفيكاسيون دان سيستم كي كوندوي à un état différent de l'état d'origine، محسوب لهنا اي تغير في السيستم تاع ذا الغاز بارفي يؤدي الى تغير في الحاله، محسوب يتغير غير يصير له حاجه يتغير مقارنه بالحاله الابتدائيه تاعو. عندنا في الايزوتيرن قلنا محسوب تي كونستون، ايزوكور الفي ايزوشور الفي كونستون، ايزوبار البي كونستون. هنا في الايزوبار لازم تكون من انيسيال من الحاله انيسيال الى الحاله فينال. دوكا عندنا فانيك عندنا ادياباتيك محسوب النظام الكاظومي محسوب من اللي يتبادل الحراره مع الوسط الخارجي، صافي الكيو يساوي 0. دوكا في النظام اوفر
صافي يكون مفتوح ليطا من الاف ديفيرون ا اي، محسوب يكون من الاف يكون الاف تكون ماشي كيف كيف بارابور للحاله الانيسيال تاعها. دوكا سلان سيكليك سيكليك محسوب تكون حلقيه اف ايدونتيك ا اي، صافي تكون لو ميم تكون نفس الحاله تقريبا. هنا واش معناتها محسوب تي واحد يساوي تي اثنين، والبي واحد الضغط الاول يساوي الضغط الثاني، والحجم الاول يساوي الحجم الثاني، صافي تكون تقريبا كيف كيف. دوكا ريفيرسيبل محسوب تدي وتجيب، طريق تدي وتجيب حالة انيسيال يساوي الحالة فينال، والفينال تساوي الانيسيال. محسوب البي انيسيال هو نفسه البي اكستيريور في الحالة الفينال. دوكا irréversible محسوب تدي برك ما تعاودش تجيب. تو ترانسفور ريال محسوب هنايا تدي برك ما تجيبش. هذه هي ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا الثيرموديناميك تاع الاس 2. ما تنساوش ديروا لي جيم وابونيو وما تحطوا لي كومونتير كاش حاجه ما فهمتوهاش ولا باه نحطها لكم.